وان هادشي اللي ولينا كنشوفو ولا كيخلع. تخيلوا معايا كنت ماشي بلا moto، ماشي مع الطريق، واحد الراجل عمال النظافة اللي كيشطبوا الطريق، راكم عارفين، المهم كيتهلاو في الدنيا. المهم كان كيشطب عادي ما عليه ما بيه، حتى واحد l'auto كترمي واحد الوسخ، رمات واحد رايبي واحد الكاطويه خاوية رماتها في الارض. هو ملي شافها زقعنا من l'auto، قال له، المهم قال له واحد الكلمة، قال له الحيوان، المهم سمحوا لي على هاد الكلمة، قال له الحيوان شنو راك دير؟ كتشوفني كنظف وانت كترمي عليا هادشي، واش انا خدام عندك؟ مول l'auto يهبط وبدا كيدابز معاه. ما عرفتش دابا شنو بان لكم، شكون فاش كاين ال défaut، واش كاين في مول l'auto ولا في عامل النفايات اللي المهم عمال النظافة اللي قال له الحيوان؟ وهو هاد عامل النظافة هو اللي عنده الصح. ولكن نتوما عطونا الاراء ديالكم، ومهم جمعت عليهم الجوقه و فرقناهم غير بالكشايف.